سلام, j'espère que vous allez bien. إلا هذه la première fois تفرجوا la vidéo تاعي, n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne إلا عجبتكم. جبت لكم اليوم la recette تاع la pavlova, un dessert frais, léger et surtout très facile à faire. Donc ما تحتاجوش كامل بزاف تاع les ingrédients. فيه بياض البيض اللي بزاف منكم يبقى لهم في هذا رمضان وما يعرفوش اسم يعملوا به، و la crème اقتصاديه ما فيها ni crème fraîche ni والو. تفرجوا معايا la vidéo من ال début حتى la fin باش تعرفوا على la recette. Donc نبداو نخدموا la meringue. نحتاجو 100 غرام تاع بياض البيض، نزيدو لها 180 غرام تاع السكر. هي الوصفه الاصليه نعملو بياض البيض والضعف تاعو السكر، انا toujours نقص الكميه تاع السكر. نعملوهم فوق un bain-marie ونقعدو نخلطو باش هذاك البيض ما يطيبش، نخلطو مليح حتى لي كامل السكر يذوب. Donc اللي عنده ترمومتر يستنى حتى لي توصل درجه حراره تاع بين 60 و 80، اللي ما عندوش يخلط وكي يشوف بلي ما بقاوش الحبيبات تاع السكر يحبس ويعملوهم يطلعوا في ال batteur. هنا كي طلعت la meringue، هاودي la meringue خدمت لنا le bec d'oiseau، عرفوها بلي راها ناجحه. نزيدو ملعقه صغيره تاع la maïzena وملعقه كبيره تاع jus de citron ولا تاع الليم، jus تاع الليم. نعاودو نعملو خلطه خفيفه و la meringue تاعنا ريها واجده. Donc عملتنا le bec d'oiseau، donc ريها réussie. هاد la meringue suisse تجي خير من la meringue française اللي نعملو directement البيض مع السكر. Donc في la texture هادي افضل. نعملوها في une poche à douille، وانا هنا عندي هاد ال moule تاع السيليكون، donc عملتو على ظهرو ونبوشي هكذا. واللي ما عندوش هاد ال moule تاع السيليكون normal اللي نجم يعمل d'autres formes. انا هنا شكلت forme واحده اخرى ورده. وهنا بالظهر تاع الملعقه نعملو حل حفره في الوسط باش نعملو فيها la crème من بعد، ونعملوهم يطيبوا على فرن يكون 110 درجه. Donc اللي عنده four تاع الغاز ينقص النار لاقصى درجه باش ما يحمروش وغير ينشفوا. Donc انا خليتهم يطيبوا ساعه. هنا نفوتو نخدمو la crème. Donc نحتاجو 250 غرام تاع الحليب مع 25 غرام تاع la maïzena و la vanille، ونعملوهم فوق النار. حتى لي le mélange تاعنا يولي هكذا، ونفيلميوها au contact، نخليوها تبرد. هنا مور ما بردت la crème تاعنا، donc نعملها في ال pétrin ولا في ال bol تاع ال pétrin ولا عملوها بال batteur، ونخلطوها حتى لي تولي lisse. وهنا كي la crème تاعنا ولات lisse نزيدو لها نص كاس تاع la chantilly، ونزيدو لها نص كاس تاع الحليب بارد. خصكم تستعملوا une chantilly اللي تكون نوعيه جيده، sinon الا كانت النوعيه تاعكم عيانه تنجموا تزيدوا ملعقه واحده اخرى تاع شانتيي باش تطلع لكم la crème وتولي بهذا القوام. Donc نعمر les poches تاعي. انا استعملت هاد les douilles، donc راكم تشوفوا la crème كيش تجي. هاودي la meringue تاعنا مور ما طابت، donc نديموليوهم. هما هادو les formes تاع الورده كي جاو. Donc كي النار تكون قليله، الشكل ما يتبدلش وما يحمروش، يقعدوا بويض. هنا انا كان عندي un coulis de fraises، هذا ماشي معجون parce que المعجون حلو بزاف، هذا غير les fraises مطحونين مع شوية تاع الجيلاتين ولا شوية تاع la maïzena. نعملو la crème. Donc هذاك المعجون ماشي obligé، هذاك عفوا ماشي المعجون، هذاك le coulis تاع les fraises ماشي obligé. Donc نبوشي la crème تاعي. ونزينوها ب les fruits اللي يكونوا عندكم. Donc اي نوع تاع les fruits اللي عندكم، ب les fraises تجي غاية. Et bien sûr التزيين يبقى على حسب الذوق تاع كل واحد فيكم وعلى حسب واش عندكم، واش راه موجود عندكم. Donc هو هذا le dessert تاعنا مول موجد. Donc هذا le dessert يجي خفيف بزاف، c'est un nuage en bouche. هو ديال donc la découpe، خليت لكم الصوت باش تسمعوا هذيك la meringue كيش تجي croustillante من برا و moelleuse من الداخل، donc ما تجيش يابسة من الداخل. ان شاء الله la recette تكون عجبتكم، والى الملتقى مع وصفه اخرى ان شاء الله.